طبت فقالوا ألا تحتسم، بكيت فقالوا ألا تبتسم، بسمت فقالوا يرائي بها، بست فقالوا بدا مكتم، صمت فقالوا كليل اللسان، نطقت فقالوا كثير الكلم، حلمت فقالوا صنيع الجبان، ولو كان مقتدرا لانتقم، بسلت فقالوا لطيش به، وما كان مشترئا لو حكم، يقول نشدت إذا قلت لا، وإمعة حين واثقتهم، فأيقنت أني مهما أراد رضا الناس لابد من أن أذم، رضا الناس لابد من أن أذم.